يلا سجل عندكم ابوكم كفر الاسود على المايك. ليش خواتكم هذا التسجيل يا عيون ابن امي الشيخ علي. تعالوا نغسل الموتى نسوي لي حالة زلزال الثاني. لا تحكي لي. اخراس اخا لمن يوك اخراس وافلت المايك من ايدك، لا افلت واحطه بكس اختك وراحة بيدك. يلا بوشي اكيد على المايك صقاركم الزنزانة الديري بعالي صيته وشخصيته وبنات الكراب طيك شلع تحت تربيته. اصعد اخو المنيوكا الشبح الكردي ابن المنيوكا، اسمع ولك الشبح الكردي اخو القحب اخو المنيوكا. اطعنك اختك موز، انا شختك الشرمط والكل مشتهية للوز، انا شختك القحبة بفندق اللوز. ابن المنيوك اخو الشرموط الشبح الكردي، اسمع ولك الشبح الكردي اخو القحب اخو الشرموطة. انا شختك الشرموطة ياسمين، انا شختك الشرموطة باذن الله راح اشلح بنات الكراد الكلاسين، وانا شختك الشرموطة بنص البساتين، وبنات الكراد باذن الله نصطفن على شجر التين. اصعد ولك الشبح الكردي اخو المنيوك اخو الشرموطة، اسمع ولك الشبح الكردي باذن الله شايل الراية على الدولة الديرية، وراح ادقق بكس بنات الكراد القنبلة النووية. اخو القحبة اخو المنيوك الشبح الكردي، حاجة تعوي وحاجة تنباح، راح انا شفتك الشرموطة واذبحها بقلب المصلخ، وين بكسختك المنيوكة راح تتفلخ. ابن المنيوكة اخو الشرموطة الشبح الكردي، طفل 2023 والله العظيم خواتك لا اشلحنا الكلاسين، وليش خواتك يا الشبح الكردي على زب صاير متين، وانت كلك من لئيم. اسمع ولد الشبح الكردي اخو المنيوكة، بصمة وطالع تترقص فوق بمهاتك، اغتصب باذن الله خواتك، امك الشرموطة تنبح وتنادي، انا شفتك يا المنيوكة انت تصفيت مثل اولادي. على كس اختك اخو القحب اخو الشرموطة الشبح الكردي. يلا سيك تشاو، عمكم القائد زنزانة الديري كان هنا.